بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كما وعدتكم في الفيديوهات اللي فاتوا، لا فيديو نتاع اليوم كما راكم تشوفوا في الصورة راح نتكلموا على لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. نشوفوا لا ترانسفورماسيون كيفاش نجوزوا من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت والعكس. راح نشوفوا اليوم الجزء الاول منه. قلت لكم راح نقسموا لكم لاجزاء باش ما نصعبش بزاف يعني قضيه الفهم. نروح معكم غير بشويه. دونك نبداو على بركه الله. قبل ما نجوزوا يعني قضيه لا ترانسفورماسيون، حبيت نفهمكم فقط واش هو ولا واش هي لا ديفيرونس بين لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. الوغ كي نقولوا لو ديسكور ديريكت معناتها هذيك لا بارول نعاودوها ولا نقولوها يعني كيما قالها صاحبها او مولاها، كيما كانت نكتبوها ولا نهضروها. مي لو ديسكور انديريكت واللي نسموه ثاني لو ديسكور رابورتي، يعني نعاود ديك الهضره نعاودها بصح ماشي كيما يعني كيما هضرها مولاها، نعاودها على صيغه الغائب. نعطيكم ان اكزامبل تو سامبل. كي باغ اكزامبل ان بيتي انفون، طفل صغير يروح يهضر مع يماه، يقول لها قال لك بابا نجيب الخبز. ان اكزامبل تو سامبل، قال لك بابا نجيب الخبز. حنا هنايا قلناها كيما هدرها الاب، يعني الطفل هدر هذاك لا بارول كيما قالها الاب نتاعو. كي نجو نديرو في لو ديسكور رابورتي واش نقولوا؟ لو بيتي انفون دي ولا الطفل الصغير قال ليماه قال لك بابا اذا نجيب الخبز. قال لك بابا اذا نجيب الخبز. شوفوا كيفاش عاود لا فراز هذيك ماشي كيما قالها الاب، يعني عاودها على صيغه واحده اخرى. هذه هي. كي نجو نديرو لا ترانسفورماسيون كاين واحد الصوالح نتفاهموا عليهم. بون في لو ديسكور ديريكت نصيبو تو لي تيب دو فراز. نلقاو لا فراز ديكلاراتيف، نلقاو لا فراز امبيراتيف، لا فراز انتيروغاتيف ولا فراز اكسكلاماتيف. مي في لو ديسكور انديريكت كامل لي فراز توت لي فراز سون دو تيب ديكلاراتيف. في لو ديسكور انديريكت كامل لي فراز سون دو تيب ديكلاراتيف. دونك ميم عندنا اون فراز باغ اكزومبل انتيروغاتيف في لو ديسكور ديريكت، كي نحولها لو ديسكور انديريكت تولي لنا اون فراز ديكلاراتيف. هذه باش يعني باش نكونوا متفاهمين. راح ندير لكم فراز يعني تيب بار تيب. الوغ كي نجو نديرو لا ترانسفورماسيون، الحاجه الاولى اللي نشوفوا ليها بون راح نبدا بلا فراز ديكلاراتيف. هاي هنا عندي نيميرو 1 لا فراز ديكلاراتيف. شوفوا هذه لا فراز راهي في لو ديسكور ديريكت على ليكري، يعني كي تكون مكتوبه. كيفاش نعرف باللي هذه لا فراز راهي في لو ديسكور ديريكت؟ عندي لا بونكتوياسيون. شوفوا عندي هنايا لي دو بوين سوبربوزي، عندي لي غيومي، عندي هنايا شوفوا لا فراز تبدا بين ماجيسكول، وعندي هنايا ان بوين فينال اي جو فيرم لي غيومي. الوغ دائما كي نلقى لي دو بوين سوبربوزي اي لي غيومي سا فو دير لا فراز هذيك راهي في لو ديسكور ديريكت. دونك انا راح نحولها لو ديسكور انديريكت. كيفاش ندير؟ الحاجه الاولى دائما نقولوها جو لي لا فراز، نقراها. لو بروفيسور déclare vous avez bien travaillé. Le professeur déclare vous avez bien travaillé. alors نجي ندير لا ترانسفورماسيون. الحاجه الاولى بعد ما نقرا نروح نشوف لو فيرب دو بارول ولا لو فيرب انترودكتور دو بارول. هذه راكم قارينها en vocabulaire، يعني لو فيرب اللي بريزونتي لنا لا بارول هذيك. هنايا وين راهو لو فيرب دو بارول؟ هاوليك هو ديكلار. عندي ديكلاري على الانفينيتيف، كاين دير، كاين افيرمي، كاين انتيروجي، كيسيوني، كاين بزاف لي فيرب دو بارول. الوغ بعد ما نلقاه نشوف لو فيرب هذا il est écrit ou il est conjugué à quel temps. هنايا شوفوا déclare il se termine par e.
ça veut dire le verbe هذا il est au présent de l'indicatif. اليوم خيرت لكم كامل les phrases وين le verbe de parole راهو في le présent de l'indicatif. هذه حاجة comme première étape يعني تكون شوية سهلة قبل ما نروح لو compliqué. هنايا كي يكون le verbe de parole au présent de l'indicatif ولا au futur simple. les verbes ولا les temps des verbes داخل في la parole ما يتبدلوش. يعني كي يكون عندي ان verbe هنايا في le présent كي نجي نحول يبقى لي في le présent. كي يكون هنايا le futur هنايا يبقى لي في le futur. l'imparfait le discours indirect يبقى لي في l'imparfait au discours indirect. كي يكون le verbe de parole au présent de l'indicatif ولا au futur simple. alors dès la transformation alors هذا le verbe de parole مع le sujet تاعو jamais يتبدل. عندي le professeur déclare هاي اللي عاود كتبتها انا باش نربح شويه وقت. هنايا شوفوا لا فراز هذه تاع لا parole vous avez bien travaillé. هنايا شاهو لو تيب تاع لا فراز هذه c'est une phrase déclarative. alors كي تكون عندي لا parole هذيك لا فراز نتاعها déclarative كي نجي ندير لا transformation le discours au discours indirect هذه لي دو بوين et les guillemets نبدلهم que. alors le professeur déclare que. هنايا vous شكون راش مبينها لنا هنايا مش مبين vous c'est vous. alors نعاود نكتبها le professeur déclare que وهنايا نجي ندير une minuscule. شوفوا هنايا راهي ماجيسكول هنايا تولي لي minuscule que vous. هنا عندي le verbe هاوليك تاع la parole اللي لداخل. هذا c'est l'auxiliaire avoir il est écrit au présent de l'indicatif. هنايا يبقى لي le présent de l'indicatif ما يتبدلش que vous avez bien travaillé. وندير le point final نتاعي ها. soi-disant هنايا قالوا le professeur nous déclare. le professeur nous déclare يعني راهو يديكلارينا لينا حنا. هنايا في le discours indirect واش تولي لي le professeur nous déclare. alors قلت puisque هذه la phrase elle est déclarative les deux points superposés ou les guillemets نبدلهم que. donc le professeur nous déclare que. هذه vous هو كي كان يهدر قال vous مي انا هنا عندي نو يعني ديكلارا لينا قال لنا لينا. هذه vous من بعد هنايا ترجع لنا نو يعني لو بروفيسور قال لنا باللي خدمنا. هنايا عندكم لو بروفيسور قال هكذا وخلاص نتوما خدمتو مليح. هنايا لو بروفيسور قال لنا لينا باللي خدمنا حنا خدمنا مليح. يعني كيما نديرو بريسك يعني لي شونجمون اللي يكونوا اون عرب يتبدلوا ان فرونسي. وشنو لازم برك تفهموا لو سونس تاع لا فراز. دونك هنا مش ديزيني مع من راه يهضر هذه فو تبقى فو. كون عندي هنايا نو هذه فو ترجع لي نو باسكو راه يهضر معنا حنايا. نتمنى ان شاء الله النقطه هذه تكون واضحه. ندوز لو دوزيام تيب. عندي لا فراز امبيراتيف. La maman dit à son enfant reste calme. La maman dit à son enfant reste calme. alors نحوس le verbe de parole وين راهو هاوليك dit. هنا il est écrit au présent de l'indicatif. دوكا نروح نشوف هنايا في la parole وين راهو le verbe هاوليك reste. elle est écrite à quel temps راهو في l'impératif présent. donc هذه c'est une phrase impérative. alors بعد ما تلقاو le verbe de parole تلقاو le temps تاعو تعرفوا واش من طون راه مصرف. روحوا شوفوا لا فراز هذه واش من تيب. دونك هذه سي ان تيب امبيراتيف. فوالا كيفاش ندير لا ترانسفورماسيون. لا مامون قلت هذه جامي لا تتبدل. لا مامون دي ا سون انفون. هنا عندي اون فراز امبيراتيف. اون فراز امبيراتيف لي دو بوين لي غيومي نبدلهم دو. لا فراز ديكلاراتيف que. une phrase impérative هادو يتبدلوا بدو. ونعرفوا باللي توجور
après les prépositions le verbe اللي يكون موراها نديروه في l'infinitif. Donc la maman dit à son enfant de rester calme et je mets un point. Ah. La maman dit à son enfant de rester calme. بدلت هاي لك les deux points les guillemets هنايا عوضتهم de au discours indirect. اكتبها هكذا مليح باش تبان. فوالا هذه بالنسبة لا phrase impérative. نجوزو لو troisième type la phrase interrogative. نعرفوا بلي la phrase interrogative c'est une question. Alors عندي A mon ami m'interroge que fais-tu. alors عندي صديقي يسألني واش راك دير. حوسوا لو verbe de parole. هاوليك نعاود لكم لي زيتاب باش ما تنساوهمش وتتعودوا عليهم. هاوليك لو verbe de parole interroge ولا interroge. en vérité هذا هو لو verbe interroge. il est écrit au présent de l'indicatif. ça y est لقيت لو verbe de parole. نروح نشوف دوك هنايا عندي لي guillemets. que fais-tu. هذه c'est une phrase interrogative. alors كيفاش ندير la transformation. هنا عندي une phrase interrogative اللي تبدا لي que fais-tu. que fais-tu. عندي que وجي inversé le verbe et le sujet يعني عكستهم pour avoir une phrase interrogative. نعرفوا باللي باش نتحصلوا على une phrase interrogative نعكس le sujet et le verbe وندير un point d'interrogation à la fin. alors كي تكون عندي هنايا que ou inversement du verbe et du sujet voilà في le discours indirect كيفاش ندير. قلت هذه لا بارتي ما تبدلش. mon ami m'interroge deux points et guillemets. شوفوا واش تولي لي. mon ami m'interroge ce que. alors que ou l'inversement du sujet et du verbe ترجع لي ce que. ce que. هنا عندي m'interroge يعني راهو يسقسي فيا انا قال لي واش راك دير. دونك هذه تو على من راهي تولي عليا انا. دونك تو ترجع لي هنايا جو. صديقي سقساني ولا سالني واش راك دير. انا هذه واش راك دير عاودتها كيما قالها هو. مي في لو ديسكور ابورتي صديقي سالني واش راني انا واش راني ندير باسكو راه يهضر معايا انا. ها m'interroge ce que je وندير le verbe ce que je fais ونحط un point final. شوف هنا عندي une phrase interrogative. هنا رجعت لي une phrase déclarative. نشوفوا la phrase interrogative يعني بطريقة واحدة أخرى. le patron demande est-ce que vous avez fini le travail. le patron demande est-ce que vous avez fini le travail. alors هاوليك le verbe de parole toujours. هاوليك le verbe de parole le verbe introducteur de parole. نشوفوا دوك le type نتاع la phrase هنايا est-ce que وعندي un point d'interrogation. donc هذه c'est une phrase interrogative. باش تبدا لي est-ce que تبدا لي est-ce que. نجي ندير la transformation au discours indirect. le patron demande هذه est-ce que ثانيك عندي هنايا est-ce que مع les deux points و les guillemets. donc est-ce que واش تولي لي si. est-ce que vous avez fini le travail. alors le patron لا يعني رب العمل راهو يسأل هل أنهيتم العمل. le patron ولا راهو يسأل إذا نقولوا إذا كملتوا الخدمة. donc si vous باسكو هنايا ما مش باين هذا vous شكون. donc هنايا ما تبدلش si vous avez fini le travail. هايليك ونحط هنايا un point. donc est-ce que ترجع لي si.
est-ce que le discours direct تولي لي si au discours indirect. لو كان جات هنايا le patron nous demande. Le patron nous demande. هنا واش تولي لي؟ هنايا قلت ماهيش ديزيني ماهيش باينه شكون دونك فو قتلنا فو. مي كون جات هنا عندنا لو باترون نو دوموند هنا واش تولي لي؟ لو باترون نو دوموند سي نو avons fini le travail. عندي ثانيك لو باترون دوموند جي شوازي لا ميم فراز يعني بالعاني خيرتها لكم. شوفوا لو باترون دوموند دو بوين غيومي avez-vous fini le travail. شوفوا لا ميم فراز صوف لا فراز اللي قبل هذه عندي اسكو مي هنايا avez-vous عندي انفيرسمون du sujet et du verbe. نعرف حنا بلي لا فراز تبدا لنا ان sujet et un verbe. هنايا عكسنا لو sujet مع لو verbe pour avoir une phrase interrogative. هاي ليك هدرت عليها مقبل. دونك ميم شوز كي يكون عندنا كيما هنايا شوفوا هنايا راهي عندي كو و انفيرسمون دو سوجي اي دو فيرب مي عندي هنايا كو بصح في لا فراز هذه لا هاي ليك عندي برك لو فيرب اي لو سوجي. دونك في الحاله هذه كيفاش ندير لا ترانسفورماسيون؟ لو باترون دوموند هاي عاود كتبتها لي دو بوين غيومي تتبدل لنا كيف ترجع لنا si vous avez fini le travail. هايلك دونك اسكو كيكون عندنا اسكو و انفيرسمون دو سوجي اي دو فيرب عندنا غير لو فيرب مع لو سوجي متعاكسين نرجعوهم سي لو ديسكور انديريكت. شوفوا لا فراز سي toujours نبقاو la phrase interrogative. Le directeur nous questionne pourquoi êtes-vous venu en retard. هنايا عندي هاوليك le verbe de parole هاوليك le verbe de parole وعندي une phrase interrogative تبدا لي بلو pronom interrogatif pourquoi. alors كي نجي نديرها في le discours indirect واش تولي لي؟ alors عندي le verbe de parole راه في le présent de l'indicatif. donc هنايا le temps مش راح يتبدل mais le discours direct le discours indirect. donc le directeur nous questionne تبقى لي pourquoi. هنايا عندي êtes-vous êtes-vous كيما مقبل que fais-tu. pourquoi êtes-vous parce qu'il y a une phrase interrogative. في le discours direct تولي لي pourquoi نرجعها sujet verbe. pourquoi vous êtes parce que قلت هنايا كامل les phrases sont déclaratives و la phrase déclarative تبدا لي le sujet من بعد le verbe. pourquoi vous êtes venu en retard. مي هنايا شوفوا واش عندي nous question يعني لو ديريكتور راه يهضر معنا حنايا كل ما جاتش عندنا هذه هنا نو مكاش لو ديريكتور نو كيسيون pourquoi êtes-vous venu en retard. هنا واش تولي لي لو ديريكتور كيسيون pourquoi vous êtes venu en retard وندير ان بوين. مي هنايا عندي نو دونك هذه نو تجيني هنايا وتولي لي nous باسكو راه يهضر معنا حنا راه يسال ولا يسقسي فينا حنا pourquoi nous être avec nous ترجع لي nous sommes alors je reviens là ici mieux pourquoi nous sommes venus en retard et je mets un point à la fin. هاي نفس الشيء بالنسبه لي برونون انتيروغاتيف الاخرين كتكون عندي هنايا بلوتو combien ولا quand ولا à quelle heure ولا où كيف نعاود نكتبو هنايا
برك نرجع لو سوجي هو الاول ومن بعد موراه لو فيرب. اذا كان لو برونون يتبدل على حساب هذه نبدلوه، سينو نكتبوه كيما راهو برك نرجع سوجي بعد موراه لو فيرب. هذا بالنسبه لافراز انتيروغاتيف. عندي لا phrase exclamative. La jeune fille s'exclame: quelle adorable robe! Quelle adorable robe! حوس le verbe de parole. هاوليك s'exclame. Le verbe de parole. واش من طون مصرف راه في le présent de l'indicatif. Quelle adorable robe! عندي هنايا ان بوين ديكسكلاماسيون وعندي هنايا ثانيك لو برونون كيل. دونك سا فو دير هذه اون فراز سي اون فراز اكسكلاماتيف. كيفاش تولي لنا في لو ديسكور انديريكت؟ لا جون في سيكسكلام كيل ادورابل روب وندير ان بوين فينال. يعني ولا اسهل. هذا هو بالنسبه لا بروميير بارتي نتاع لو ديسكور انديريكت. حبيت نخلي لكم لو فيرب دو بارول في لو بريزون دو لانديكاتيف. قلت باش لو طون هنايا ما يتبدلش لو بريزون دو لانديكاتيف ولا لو فيتور سامبل. لا فيديو الجايه ان شاء الله راح نشوفوا لا كونكوردونس دي طون، يعني كي يكون عندنا لو فيرب دو بارول مكتوب في ان طون du passé composé ولا passé simple ولا imparfait. هذا هو بالنسبة لنهار اليوم. إذا كانت عندكم أسئلة راح بحول الله لا فيديو الجاية نديروا لا كونكوردونس دي طون ونشوفوا ثانيك واحد الصوالح هنايا مرات يتبدلوا ماشي غير لي طون. ولا فيديو اللي موراها ندير لكم يعني اكزرسيس دابليكاسيون سي نجيب لي فراز وين نلقاو كامل الصوالح اللي يتبدلوا ونحلوه مع بعض بحول الله. هذا هو بالنسبه لنهار اليوم. شكرا لكم على المتابعه. ما تنساوش تخلوا لي تعليقاتكم. التفاعل يا جماعه راهو قليل وناقص بالبزاف. اذا كنت طولت عليكم اسمحوا لي، راه عندي ظروف خاصه وبالرغم من هذا يعني حوست كيفاش نلقى الوقت ونحط لكم لي فيديو اللي راكم تستناو فيهم. اذا من فضلكم شويه تفاعل شويه دعم، ديروا جيم لا فيديو، بارطاجيو ثانيك باش الناس تستفاد. كامل الناس عندهم ولادهم 5 اني وبي ام اللي عندهم دي زيكزامان وماذا بهم يعاونوهم هما ثانيك. ما تنساوش ايضا تخلوا لي تعليقاتكم وطلباتكم ارائكم وحتى انتقاداتكم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.